Bro، كيفك bro؟ منيح bro. ليش ملتم bro؟ لأن اسمع، النصب والاحتيال يا أخي. لا لا. الله يرزقك. حبيبي يا أخي، معك مصاري؟ الله يحميك. ابعث له مصاري. الله يحميك من ابعث له مصاري يا أخي. قديش بدك؟ 100 دولار، 100 1000 دولار، أقول لك 2000، 2000 دولار. طول 2000 دولار؟ 2600 دولار. ادخل على الغرفة. طب استنى. شو حسابك؟ طب استنى شوي، استنى شوي. 3500 دولار. العربية، ادخل على الغرفة جوا، في شنطة دولارات. يا حبيبي الخضراء. يا حبيبي. شنطة الدولارات. يا حبيبي. في شنطة زرقاء فيها الدينار. يا حبيبي. افتح شنطة الدولارات وطول 3500 وحولها للشاب. ابشر، ابعت رقم حسابك حبيبي. 6500. طبعا مزيان مزيان. هيك. خلص خلص خلص، بعتذر بعتذر خلص. بتعرف لو معي 3500 دولار لاجي فيهم على لبنان، على بيروت، على افخم اوتيل، افقعك واحد. وافقعك. لقد غدرتني يا صديقي. بس انت غلطت غلطة عمرك هلا. بتعرف ليه؟ لا. لانك انت قاعد عم تحكي مع شركة، مع شركة النصب والاحتيال. بتعرف مع مين بحكي؟ وحستهدفك. بحكي مع راسك بتشبه طربوش. يي، حكى لك كلام قليل ادب. كيف هيك بتحكي؟ إيه؟ راسه بضل طلع. مش معقول، مش مقبول، مرفوض، انتهى الكلام. معك ثلاثة، لا انت برا. معك 4 yes على بيروت. ما هذه الضحيكة؟ ما هذه الضحيكة؟ عجبتني.